مين اللي أنشأ علم البصريات اللي هو علم الأوبتكس اللي احنا اتكلمنا عليه المرة اللي فاتت ده؟ ده عربي. ابن حاجة. اه، ابن الهيثم تقريبا. اه، ابن الهيثم صح. اه. ابن الهيثم هو اللي عمل علم الأوبتكس. طب عارفين مين اللي عمل الالجوريثمز أول واحد؟ الخوارزمي. صح. تمام. انا صراحه كنت بستغرب يعني ليه في المدرسه مثلا لما بيجوا يعلمونا حاجه زي كده في الفيزيكس مثلا او كده، ليه مش بيدونا الاول؟ المفروض احنا بالذات يعني كعرب وكمسلمين، يعني المفروض ان احنا نعرف لما نيجي ندرس علم زي ده ان احنا لازم نعرف الشخص ده اصلا كان من عندنا اللي عمل الكلام ده. يعني احنا بنحس دايما ان هي حاجه جايه من بره بالظبط. يعني. بالظبط، هما اه، بيحاولوا يخفوا الهوية يعني. ايوه فعلا والله، يعني فعلا انا كنت في مدرسه الماني وكنا بندرس الحاجات دي كلها، وعمر ما حد جاب سيره اي حد منهم خالص. يعني مع ان اه، اه، الناس بالظبط. التانية بناخد اساميهم وبناخد كل حاجه عنهم وبنسمي الرول باسمهم وكل حاجه، بس بتلاقي عن احنا فعلا بنكبر واحنا ما نعرفش اصلا ان احنا العلوم دي كلها من عندنا. ويمكن لو يعني يمكن لو كانوا عرفونا كده كنا هنحس برضه، هنحب المواد دي اكتر يعني هنبقى متحمسين ليها اكتر. وانا لما كنت في الكليه، انا كنت في الجامعه الالمانيه والقاهره، كان عندنا دكتور كده، هو تونسي الماني يعني. مم. اول ما بدانا خالص في كمبيوتر ساينس، طبعا وقتها ما كانش الصغيرين بيبقوا عندهم فكره عن الكمبيوتر ساينس خالص. يعني لما دخلت الكليه كان مش زي دلوقتي. دلوقتي حتى الاطفال بياخدوا حاجات فيها مثلا بياخدوا سكراتش وبياخدوا حاجات زي كده. انا دخلت هندسه، يعني هندسه كمبيوتر. فكان introduction to computer science اول ليكتشر خالص في اول سمستر. هو الدكتور ده اول حاجه اول سلايد فتحها كان بيتكلم عن الخوارزمي. فانا فعلا ده من الحاجات اللي اصلا حببتني في الاول جدا في الكمبيوتر ساينس. ولسه فاكره اليوم ده، يعني لما هو قال لنا ان احنا يعني ان هو عالم يعني مسلم عربي هو اللي بدأ الموضوع وكده. فاحنا فعلا محتاجين ان احنا نكون عارفين الكلام ده. والموضوع اللي احنا هنتكلم عليه النهارده بالذات كان أم، اكيد برضو ناس كتير منكم عارفين. احنا هنتكلم عن الكاميرا، فاكيد كتير منكم عارفين ان هو ابن الهيثم هو من الاوائل اللي اكتشفوا الموضوع ده. واحنا خدنا المره اللي فاتت ان الأوبجكت هو هما كانوا زمان فاكرين، يعني قبل ابن الهيثم وكده كانوا فاكرين ان الأوبجكت هو اللي بيبعت إشارات. آه، ان سوري، ان احنا عينينا هي اللي بتطلع ريز بتخبط في الحاجة فبنشوفها، مش العكس. فهو المفروض ان احنا الأوبجكت بيخبط فيه اللايت وبعد كده بيبقى ريفراكتد وبيجي على عينينا، وبعد كده احنا بنشوف الريل ايمج. ف وبالقانون اللي احنا قلنا عليه المرة اللي فاتت اللي هو الفوكال لينث ده 1 over f، ده equals 1 over s1 اللي هي المسافة دي plus 1 over s2 اللي هي المسافة دي. اوكي. وقلنا ان ساعات الاس 2 ده بيبقى نيجاتيف لما بيكون اللينس مش قادرة ان هي تجمع الريز في مكان وراها، فبتتجمع الريز بتبقى اكنها اتجمعت هنا وبيبقى الاوبجكت كبير، ودي بيبقى ساعتها اسمها ماجنيفيكيشن. فكرة بقى ان الريز ان احنا ممكن يطلع لنا ريل ايمج لو الريز جاية وبعد كده اتجمعت، ممكن يطلع لنا ريل ايمج مقلوبة. الفكرة دي هي اللي اتبنى عليها بقى بعد كده الكاميرا كمان. فكان البين هول كاميرا. احنا ممكن لغاية دلوقتي ممكن تستخدم عشان نشوف سولار اكليبس، لكن في بقية الحاجات ما بيبقاش فيه الإضاءة القوية اللي تخلينا نقدر نشوف صورة تانية غير السولار اكليبس. لكن هي دي كانت بداية فكرة الكاميرا. بيبقى زي علبة وبنعمل فيها ألومنيوم فويل، بنحط فيها بين هول خرم، نعمل فيها خرم صغير بيدخل منه السان لايت. وبنقدر إن احنا لو ممكن
نحط راسنا يعني نشوف اللي هيطلع اللي هيحصل جوه، يبقى في بيبر ملزوقة جوه، هي دي اللي بيتعمل عليها الايمج المقلوب. الريز بتاعت السان لايت بتدخل من هنا، تطلع من الناحية التانية مقلوبة، وبتشوف الصورة مقلوبة جوه. فزي ما قلنا هو الحسن بن الهيثم هو اللي كان من الأوائل اللي اكتشف الموضوع ده. وحتى كلمة كاميرا ممكن تكونوا برضو عارفين إن هي جت من كلمة خمرة اللي هي الحجرة المظلمة، عشان هو كان قاعد في أوضة مظلمة. وكانت قصته إن هو كان محبوس عشان معمول له إقامة جبرية، عشان هو كان جه مصر القاهرة، وكان قال إن هو كان عنده فكرة تتحكم في منسوب النيل عشان الفيضانات وكده. ف بعدين ما عرفش ينفذ الفكرة دي، فدعا الجنون عشان يعني ما يتحكمش عليه بالإعدام. فاتحكم عليه إن هو يبقى عن إقامة جبرية في البيت. وهو في الحجرة المظلمة دي شاف من خرم كده من الشباك أو من مش عارفة من الحيطة أو إيه، شاف صورة مقلوبة للصورة اللي بره. فأثبت بيها إن هو أوريدي كان بيدرس في الحاجات دي، هو أصلا كان عالم في كذا حاجة، يعني في ماث وفيزيكس كذا علم يعني. ف فهو كان اوريدي دارس الكلام ده وعامل نظرياته وكده، فدي اثبتت نظرياته ورسمها بقى وجود فيها اكتر، عمل عليها تجارب كتير وجود فيها اكتر. انا مش عارفه، انا كنت في فيديو هنا كنت عايزه اوريه لكم الاول عن البين هول كاميرا. انا اعمل شير سكرين. Type camera, developed from the camera obscura. It captures images on a silver-coated copper plate. It was developed in 1839. However, this is the first photographic film camera, and it was invented by Kodak. It uses film strips containing light-sensitive silver halide crystals to capture images and was first introduced in 1888. How does a camera work, though? Well, a camera works the same way as your eyes, Alex. The diaphragm of the camera is like the iris of your eye, and it determines the amount of light entering the camera. Behind that, there are lenses. Light bends when it travels at different speeds through different mediums, such as from air to glass. The light is then focused to a central point. When you click on the shutter button, the movable mirror flips upward in the camera. The light stops when it reaches the film in the camera or the retina in your eye. Each forms an inverted image. Then why is the image upright when we see it in the camera? It's because there's another light path. When the shutter button is released, the movable mirror returns to its initial position. A pentaprism in the camera rotates the inverted image upright in the viewfinder. Even more amazing is when the image reaches the retina in our eyes, our brains process it to appear upright. Oh, so that's how the camera works. I have another question. What about digital cameras? Good question. As camera technology evolved, the way images were stored changed too. Photographic film strips were replaced with electronic film, giving birth to the digital camera era. Instead of using chemicals to react with light to form permanent patterns, electronic film picks up colors on a light-reactive surface and converts them into electric signals. These electric signals can then be translated by a computer into an image that can be displayed on any type of screen.
like a computer screen or a TV. This is different than the old film strips, which could only be printed on paper. These digital images can be stored, shared, or deleted from the memory card at any time. Want to know more about cameras? Absolutely, yes! Amazingly, cameras can detect all types of light, both visible and invisible. Light is actually a wave of energy called electromagnetic radiation. Cameras can be designed to detect these waves at all different sizes. Really? Like what? Like thermal cameras. Thermal cameras can detect longer electromagnetic waves, which are created by hot objects. المرة اللي فاتت كنا قلنا إن في الإلكترومagnetic spectrum هو في wave lengths معينة دي الفيزيبل لايت. اوكي فالكاميرا العادية اللي احنا بنصور بيها الصور دي بتديتكت الفيزيبل لايت والديفرنت colors. احنا كنا قلنا إن في different wave lengths للديفرنت colors اللي موجودة في الفيزيبل لايت. لكن في كمان كاميراز بتديتكت other wave lengths غير الفيزيبل لايت، منهم مثلا اللي بتديتكت الراديشن بتاع الحرارة اللي هو الثيرمال كاميرا. Therefore, a thermal camera can capture and display the temperature of each object in its picture. However, X-ray cameras detect special electromagnetic waves that are very short and wiggle very fast. حاجات بقى الريز اللي الويف لينث بتاعها قصير بتستخدم في الأشعة زي الإكس راي. Allowing us to see bone structures and also to see through walls. But these are only two examples. There are many, many more. Wow! All that evolved from the first camera? That is so cool! Oh, and Alex, happy snapping. Okay. نرجع تاني سلايدز. شايفينها كده سلايدز؟ ولا لسه كنت هوريكم صح الفيديو بتاع حسن بن هيثم. وصراحة في فيديوهات كتير عجبتني. مش عارفة اوريكم انهي. ما كنتوش شايفين السلايدز صح؟ انا عاملة شيرنج ده بس. After 1085, Plato became the center of a massive... Okay. The early Arabic scientist, Ibn al-Haytham, was the founding genius of the modern science of optics. The man who first demonstrated the key properties of light. I can demonstrate this here using this glass tube. You're going to be able to see that the light travels through this tube in a straight line and is escaping here and hitting the screen at this point. This basic truth, that light travels in straight lines, was first proved by Ibn al-Haytham. He also established rules of the process we call reflection. This tube is reflective, so the rail of light is now reflected to hit the other side of the tube here again and again and again, zigzagging its way out. Zigzagging through this tube is exactly what happens to the light inside an optical cable. Ibn al-Haytham developed his theory of optics into a holistic vision of how human beings see. He conducted a brilliant experiment to which he gave the name Al-Bayt al-Muthlam, which means dark room, or in Latin, camera obscura. We have a beautiful view of a nice... هو أصلاً في كلمات من اللاتينية أصلاً جاية من العربي. فمن ضمنهم بقى القمرة أو الكاميرا. Church just outside the window here. Now, if I close these blinds, through this pinhole I created in this blind, I'll be able to capture an image of this church on this transparent screen. However, it's an inverted image, as Ibn al-Haytham explained and demonstrated, is that the light reflected from the bell tower of this church is going to travel in a straight line diagonally through the pinhole to hit the bottom of the screen, whereas the light traveling from the bottom of the church is going to reflect and travel in a straight line through the pinhole to hit the top of the screen.
if I let this eye طبعا زي ما انتم شايفين لما بنحرك الفيلم او الحاجة اللي هيبقى عليها الصورة قدام وورا، هي الصورة لسه موجودة بس بتبقى بلوري. هي تبقى الصورة عند الفوكال لينث او عند المكان اللي هو S2 هيبقى عندها الصورة، هي دي اللي هتبقى واضحة. عند الفوكال لينث هي دي اللي هتبقى واضحة لو S2 جه بالظبط على الفوكال لينث. I look through this pinhole, I'm gonna be able to see the image of the church again and invert it back on the retina of this eye. The brilliance of Ibn al-Haytham was to see this was the secret to the workings of the human eye. This was due to his unique methodology. By positing a theory, testing it with experiments, then publishing results, al-Haytham and his colleagues in the Arab world had taken what the Greeks called natural philosophy. هي أصلا الساينتفك ميثود كلها كانت جاية منه، يعني هما بيقولوا عليه ساعات the first scientist، يعني أول عالم، لأن هو كان بيعمل controlled experiments. هو أول واحد عمل controlled experiments وعمل لها documentation بطريقة scientific method، فهي scientific method نفسها أصلا جاية منه. And changed it into something different, something that was starting to resemble what we call science. ثواني أجيب لكم برضه واحد تاني. Do you know that feeling when you really mess up? When you lay the foundations for modern science? Who got a little bit ahead of himself happened to Ibn al-Haytham, a 10th century mathematician and scientist who got a little bit ahead of himself, but as a result ended up discovering the camera and laying the foundations for modern science. So it kind of worked out for him. Al-Hasan ibn al-Haytham was born in 965 in Basra, in an incredible time of scientific and mathematical development in the Muslim world. الوقت ده أصلا هو كان الدارك ايجز في أوروبا، يعني بره في الغرب كان عندهم العصر المظلم، مش عارفة اسمها الدارك ايجز، إن هما كانوا عايشين في جهل وكانوا عايشين كان عندهم يعني مشاكل كتيرة جدا. الوقت ده هو ده بقى الوقت اللي كان العلم كله تطور بقى عندنا. He became pretty famous for his knowledge in maths and physics, and actually ended up claiming that he could control the dangerous flooding of the Nile. That sounded pretty good to the Caliph of the time, who invited him to Cairo to give it a shot. When كان ساعتها بقى الحاكم بأمر الله من العصر الفاطمي في مصر في القاهرة دعاه للقاهرة بقى ورحب بيه جدا وكده، وقال له انت اللي قلت هتحل لنا المشكلة بتاعة الفيضان وكده. هو بقى جرب بقى قعد بقى يدرس الموضوع جامد، لقى هو هيبقى مستحيل بالايكويبمنت اللي كانت موجود وقتها، فما عرفش ينفذ الموضوع ده اللي هو بتاع الفيضان. Ibn al-Haytham arrived though, he quickly figured out that he actually couldn't do what he claimed he could, and was in way over his head. Unfortunately for him, the Caliph, al-Hakim, was a particularly controversial figure, who might have been a little bit crazy, and he was definitely not very happy that al-Haytham didn't do what he'd promised. So, Ibn al-Haytham did what anybody would do. He pretended to be insane and got locked up in house arrest for the next 10 years, until the Caliph died. It was in those 10 years that Ibn al-Haytham made some incredible discoveries and advances in science. See, the Greeks had this idea about the way vision worked, which was basically that we saw through these laser beams of light that shot out of our eyes and landed on. دي آخر حاجة كانت علم موجودة عند الجريكس، عند اليونانيين، إن إحنا بنطلع ريز من عينينا هي اللي بتخلينا نشوف. The objects we were seeing, and this was pretty much the standard understanding until the 10th century. However, Ibn al-Haytham had been playing around with this thing called the pinhole camera, which had been created by ancient Chinese inventors, but was only really further explained and developed by Ibn al-Haytham himself. He performed experiments on how glass lenses refracted light and magnified images, leading to an understanding of optics
that later was used to invent the modern camera, as well as developing a completely new theory of how we're able to see. He managed to accurately describe the anatomy of the eye for the very first time, and then drew from a number of different theories and scholars to meticulously explain how, instead of shooting out laser beams, the eye actually constantly receives light that's radiated from the objects around it. This book, Kitab al-Manazir, was the foundational text in the field of optics for the next 600 years. It's still used today, and it was so influential that they named a crater on the moon Al-Hazen in honor of the role Ibn al-Haytham played in developing the telescope. While doing all this, يعني ما كانش هيبقى فيه ولا كاميرا ولا تلسكوب ولا أي حاجة لو ما كانتش النظريات دي أصلا اتحطت. سبحان الله، ما كانش هيبقى فيه أصلا كمبيوترز لو ما كانش الخوارزمي عمل algorithms اللي هي أصلا على اسمه برضه. فكل التقدم التكنولوجي ده أصلا كانت البداية بتاعته في العلوم دي اللي هي كانت العصر الذهبي الإسلامي. He also just happened to simultaneously lay the foundations for modern science. His reliance on controlled, repeatable experiments and logical processes to explain his theories, what he referred to as i'tibar, was the first of its kind. It was later obsessed over by Roger Bacon, and heavily influenced the work of Leonardo da Vinci and Johannes Kepler, leading many people to call him the actual father of the scientific method. Sorry, Francis. So the next time you're in over your head, don't worry too much. Maybe you'll end up changing the world, like Al-Hasan ibn al-Haytham. انتوا كنتوا شفتوا حد فيكم كان راح مكتبة اسكندرية لما كانوا حاطين لما كانوا عاملين المعرض بتاع العلماء المسلمين ده؟ كانوا جايبين بقى مودلز للحاجات دي كلها وبيشرحوا عليها وكده، وكان في فيديوهات. المشروع ده اسمه 1001 Inventions، ومعرفش شفتوا الفيديو ده بتاعه قبل كده ولا لا، بتاع عمر الشريف، ولا ده هو ده بتاع عمر الشريف؟ ده اللي هو بيشرح فيه المفروض ان هي كان في بنت عندها بروجكت في المدرسة ان هي تشرح البين هول كاميرا، فهو بقى بيحكي لها فيه على ابن الهيثم. ده كان فيديو من الفيديوهات بتاعت البروجكت ده. البروجكت بتاع 1001 Inventions ده اصلا بروجكت في العالم كله، بيمروا على البلاد كلها ويوروا لهم العلماء المسلمين ايه الاختراعات اللي هم كانوا اخترعوها زمان. هو ده 1001 Inventions، كان موجود في مكتبة اسكندرية من كام سنة كده، وكانوا بقى جايبين ناس لابسة لبس يعني كل واحد عامل نفسه واحد من العلماء دول ولابس لبسه وكده وبيشرح الانفنشنز بتاعته كده. كانت ظريفة جدا. ممكن تبقوا تشوفوا لو في حد كان صورها فيديو او حاجة لما كانت موجودة في مكتبة اسكندرية. الفيديو ده كان من الفيديوز بتاعت المشروع ده يعني. هيجي يشرح لها بقى اللي حصل لابن الهيثم. What's the matter? More than a few diagrams to truly understand our world. Now, let's see what we have here. "1,000 years before your birth, a great civilization spread across the earth. At its center, the grand city of Baghdad did rise, ruled by Khalif al-Ma'mun the Wise. In his desire for peace, the Khalif believed that through acquiring knowledge, prosperity could be achieved. Thus forth, he began his epic quest to collect the world's knowledge from east to west. Ancient books from Greece, Egypt, and Persia were collected. Wisdom from China, Africa, and India into Arabic translated. From around the globe came many women and men, of different faiths and cultures in harmony then. Across the land, they built houses of wisdom and excellence, inspiring 1001 inventions and brilliance, for hundreds of years working together. كانوا العلماء بقى بيتجمعوا في بغداد، جمعوهم كلهم في بغداد، يعني جمعوا علماء من العالم كله في بغداد بيتناقشوا مع بعض في علوم مختلفة وكده. وهو كان ساعتها ابن الهيثم برضو كان بيعرض النظريات بتاعته. Together, من أكبر they العلماء. learned and spread what would help change the world forever.
كيف نرى? We see because light rays reflect off objects and their image enters our eyes. وما كانش لسه ساعتها بقى اثبت النظريه دي، بعد كده بقى هيثبتها بقى بموضوع القمره ده. المهم هو ساعتها بقى برضو قال ان هو هيعمل موضوع الفلادنج بتاع النايل ده وبتاع، هو كان معروف جدا في العالم العربي وقتها، فالحاكم بامر الله دعاه ان هو يروح القاهره. راح بقى القاهره، بس انا مش عايزه اطول عليكم قوي في الحته دي. وبعدين بقى زي ما شفنا من شويه يعني ان هو هيكتشف Light rays from the moon travel in straight lines through this small hole, just like the opening at the front of the eye. And this is how we see. This room is the proof. I was right. Debates and theories were only the start. Experiments had to play their part. Here Ibn al-Haytham discovered the truth. A dark room. And now he had proof. He wrote 7 chapters in his book on optics. And how we see. Some of the mysteries he perceived are still unknown to you and me. Why the moon appears small in the sky, yet seen on the horizon so large to the eye. في بقى فيديوهات تانية انا هحطها لكم وابقوا شوفوها برضو على نفس السلايد بتاعتي. فدي كانت اللي هي بيسموها كاميرا اوبسكيورا، اللي هي البين هول كاميرا، اللي هي دي اللي هو اكتشفها، واكتشف هي بتشتغل ازاي كمان، وكتب عنها تشابترز طريقه الريفراكشن بتاع اللايت كده، علاقه البين هول كاميرا دي بالطريقه اللي احنا بنشوف بيها. بعد كده بقى طبعا تطورت الكاميرا اوبسكيورا دي، معروفه ان هي دي اول حاجه خالص كاميرا invented. بعد كده بقى في بقى first portable كاميرا، بقى في الفوتوغراف، كلهم بقى بيشتغلوا بالأول بنفس الطريقة لسه، لغاية لما يعني طبعا تطور فيها حاجات كتير طبعا. بعد كده لغاية لما بدأت بقى الديجيتال كاميرا بقى، دي طريقة جديدة في ان هو بدل ما كان بيبقى فيلم بيرياكت لللايت، بقى بيحولها لإلكتريكال سيجنالز وبتتسيف بحيث ان هي ممكن تتعمل ريندرنج او تتعرض على اي شاشه بقى بعد كده. فده الهيستوري بتاع الكاميرا. الديجيتال كاميراز بقى بيبقى فيها اللي هو اكتيف بيكسل ايمج سنسور، ده نوع من الانواع، وده بدل السكرين اللي كان بيتحول بعد كده للصورة اللي هي بتطبع يعني. فالكاميرا بتقلد بالظبط الطريقة اللي العين بتشوف بيها، فهي الأجزاء بتاعتها معمولة على أساس برضو الأجزاء بتاعت العين. يعني زي ما شفنا الفيلم اللي ورا ده اللي بيتحط اللي بيظهر عليه الصورة معكوسة، ده اللي هو مكافئ للراتنا بتاعت العين. الايرس اللي هي هو الدايفرام اللي هو، والابيرتشر اللي هي بتدخل، يعني الدايفرام ده بيقفل ويفتح فيعمل
فاتحة aperture هي نفسها زي البيوبل اللي بيدخل اللايت، اللي بيتحكم في كمية اللايت اللي هتدخل، واللينس اللي هي العدسة زي العدسة برضو بتاعت العين، والبلاك بينت ده حاجة زي الكلورايد اللي برضو موجود حوالينا يعني كلورايد. فهو سبحان الله ربنا يعني خلق العين فيها كل الميكانيزم ده جاهز، واحنا بس بنحاول نعرف هو اشتغل ازاي ونحاول نقلده في الحاجات اللي احنا بنعملها. بنشوف الصورة مقلوبة، بس ازاي احنا مخنا بقى بيترجم بعد كده الصورة دي ان هي تبقى معدولة. نفس الحكاية برضو في الكاميرا زي ما كنت وريتكم في فيديو من شوية، هو بيبقى فيه حاجات جوه الكاميرا تقلب بقى الصورة تاني عشان احنا نعرف نشوفها معدولة برضو. وهي نفس الاناتومي بتاع الكاميرا هو برضو اللي ايه قريب من الاناتومي بتاع العين. انا نشوف ده، انا مش فاكره اشرح برضو المقارنه دي. نعمل شيرنج سكرين وخلاص، يبقى مش هنغير. احنا فريش وفرافيش، احنا فريش. معلش يعني اعلانات معرفش الغيها، بس انتوا شايفين ولا لا؟ شايفين البراوزر دلوقتي؟ يا دكتور. تمام يا دكتور. The eye is a combination of smaller parts which give you the ability to be watching this video right now. It's made up of 8 main parts. At the front is the cornea. This reflects light by a fixed amount to help us focus the light onto the retina. The pupil is simply the hole where the light enters the eye, and the size of this hole is controlled by the iris. Once the light gets in, it's refracted further by the lens, which can be adjusted to refract more or less in a process called accommodation. When an object is near, the ciliary muscles contract to make the lens more curved. This causes the suspensory ligaments to slacken and the light focuses directly onto the retina, which processes the light and triggers electrical impulses to be sent to the brain through the optical nerve. If the object is far away, the opposite occurs. The ciliary muscles relax and the suspensory ligaments stretch, causing the lens to flatten out in order to focus the light correctly. Cameras are designed in a very similar way to the eye, probably because of how efficient it is. To focus the light, it uses a converging lens, which is adjusted by bringing the lens closer or further away from the film or charge coupled device. This part isn't the same as the eye because the glass lens only has a constant shape. The aperture of the camera adjusts size to control how much light enters it, which is very similar to the iris and the pupil. As I mentioned earlier, the film or charge coupled device detects the light and converts them into electrical signals, very similar to the retina. Although the resolution of cameras are extremely high and they can capture video at very high frame rates, I think the eye takes the lead as it's an amazing feat of evolution. Thanks for watching. يبقى اللي ورا ده دلوقتي اللي هو السنسور، والابريتشر احنا عرفنا هو ايه، بس لسه هنتكلم عنه بالتفصيل دلوقتي. بس نشوف ده لو في حاجة زيادة ولا لأ. The purpose of a camera is to capture light and record the image. In order to capture an image clearly, a light-proof camera body is required. This ensures that only the light that is wanted will enter the camera. الكاميرا بادي او اللي احنا كنا قلنا عليه برضو ان هو مكافئ في العين للكلورايد ده، اللي هو اهم حاجة ان هو يكون مش بيعدي اي لايت خالص يوصل للجزء السنسور ده غير اللايت اللي هيعدي بس من الفورمول او بتاع الابريتشر. In order to be recorded. Inside this light-proof body, there is a light-sensitive sensor or piece of film. This sensor will react to light when it enters the camera, recording the information and producing an image. A lens is attached to the front of the body of the camera. This allows the light entering the camera to be controlled.
The light is focused by the lens to create a sharp, upside-down image on the sensor. ايه موضوع بقى الفوكس اللي احنا بنعدله ده؟ الفوكس ده عشان ايه؟ عشان الفوكال لينث على حسب الحاجه قريبه ولا بعيده، لان الديستنس بتاعت الاس 1 والاس 2 هتفرق على حسب الحاجه قريبه ولا بعيده، فاحنا بنعمل ادجستنج للفوكس. ليه؟ زي ما احنا عندنا اللينس بتاعت العين بتتحرك مع الماسلز عشان تعمل ادجستنج ان الحته اللي هيتعمل عليها بندنج لللايتس كله هيتجمع في الفوكال بوينت. الفوكال بوينتس دي تبقى كلها موجوده فعلا عند السنسور ده، فعشان كده الفوكس بيزود او يقلل المسافه دي، فعشان ده اللي بيخلي هنا نقدر نظبط الفوكس بتاع الايمج في المكان ده، ان هو يبقى الفوكال لينس بتاعها مظبوط. The lens also houses the aperture, which is made up of blades that can open wider or smaller to let more or less light through the lens. The final piece is the shutter, which is a fast-moving mechanical curtain that completely blocks light from coming from the lens to the sensor. The shutter can open rapidly to allow light to hit the sensor for the desired amount of time. These mechanical pieces work together to create a proper image. We will go into more depth on each individual. شفتوا الشاتر ده الجزء ما اتكلمناش عنه من شويه لما اتكلمنا، ده بيفتح ويقفل عشان يعدي اللايت يوصل للسنسور في الوقت اللي احنا محتاجينه بس، وبعد كده يقفل تاني. هنا في فليب اب ميرور دي اللي احنا قلنا عليها، اللي هي بتعكس ترجع تعكس عشان نشوف احنا في الفيوينج سيستم لما نبص احنا هنا من الكاميرا نشوف الصوره معدوله، لما نيجي نصور ما نشوفهاش مقلوبه، فبيبقى في هنا فليب اب ميرور ده اللي بيعكس الضوء ان هو يرجع هنا تاني مظبوط، الفيوينج سيستم بتاعنا ان احنا نشوف الحاجه مظبوط. الابرتشر بقى اللي احنا شفناها من شويه، اللي هي بتوسع وتقفل كميه الضوء اللي هتدخل. اوكي، لو احنا كنا مثلا لو احنا بنستخدم البين هول، اللايت هيدخل هينزل على الايمج سنسور بس مش هتبقى برايت انف فور موست بيربسز. يعني هو لما مثلا ابن الهيثم لما شافها بالبين هول كاميرا، كان مثلا ممكن نقول في فيديو من الفيديوهات اللي احنا شفناها مثلا كان عامله ان هو شاف ضوء القمر وشاف عليه شكل الاهرامات مثلا، فهو كده. انتوا شايفين سلايدز صح؟ معلش عشان كل شويه بيطلع لي رساله غريبه كده فبستغرب. انتوا شايفين سلايدز ولا شايفين اليوتيوب؟ شايفين السلايدز يا دكتور. مش عارفه ليه كل شويه بيطلع لي بيقول لي بليز موف ذس ويندو. فهو لما شاف البين هول دي كان في اضاءه جايه من القمر كافيه ان هو يشوف، لكن هو عاده الاضاءه ما بتبقاش كافيه ان احنا نشوف صوره واضحه طبعا، زي ما احنا لما بنشوف مثلا صوره من الكاميرا او لما كده، فاحنا محتاجين ان يبقى في اضاءه كافيه داخله. ان هو كان شايف خرم صغير قوي، فالخرم الصغير ده مدخل اضاءه ضعيفه جدا، بس هي الخرم الصغير ده هو اللي خلى الصوره تتكون مظبوط. فاحنا عايزين الحاجتين، احنا عايزين ان يبقى في اضاءه كافيه وفي نفس الوقت ان برضو يحصل نفس الافكت بتاع البين هول ده، ان هو يعمل كونفرجن للسيم بوينت على الايمج بلين. احنا بنستخدم اللينس اولا عشان يحصل الكونفرجن ده، بنستخدم اللينس عشان نزود الكونفرجن، عشان حتى لو احنا كبرنا الفتحه دي يحصل برضو كونفرجن. تمام، فاللينس فايدتها في كده. تاني حاجه الابرتشر فايدتها بقى لما نكبره ان الاضاءه تدخل اكتر، يعني احنا عايزين اضاءه تدخل قويه وفي نفس الوقت عايزين نعمل كونفرجن اكتر. فكمان احنا عاده بنستخدم الاثنين، يعني احنا بنعمل تيوننج للاوبتيكال سيستم ان هو ساعات يبقى زي البين هول اكتر وساعات يبقى زي اللينس اكتر، يبقى باللينس يعني معتمد على اللينس اكتر، يبقى فبنزود وبنقلل الابرتشر ده اللي بيدينا الافكت ده. تمام، فلما بنكبر الابرتشر، لما بنفتح الضوء على الاخر بيخلينا الهول اللي اللايت بيدخل فيه بيبقى اكبر. لما يبقى سمول راديوس بيبقى عامل زي البين هول كاميرا اللي هو بيبقى رفيع صغير خالص، بس اللارجر راديوس بيخلي اللايت يعدي اكتر through the entire lens.
بس المشكله ان لو وسعناه زياده عن اللزوم هتبدا تحصل مشاكل في الصوره، مش هتبقى واضحه، مش هتبقى كويسه، تبقى مور ان فوكس. لما تبقى صغيره بتبقى مور ان فوكس، لما تبقى كبيره بيبقى فيه لايت اكتر بس بيبقى ليس فوكس. عشان كده الابرتشر دي بنغيرها. زي العين، مش زي ما شفنا اللي هي البيوبل برضو بتبيهيف بنفس الطريقه. عشان كده احنا على حسب احنا موجودين في ضلمه ولا في الضوء، البيوبلز بتاعتنا بتدخل ضوء اكتر او اقل عشان تحافظ على العينين، تعمل دايليتنج للبيوبلز بنفس الطريقه. بعد كده بقى هم عملوا طريقه للسكرينز. تعالوا نتكلم على الديسبلايز نفسها بقى. السكرينز نفسها اللي بيتعمل عليها ديسبلاي كانت من الحاجات اللي في الاول عشان نعمل ديسبلاينج لصوره على سكرين كان بيبقى فيه الكاثود راي تيوب. طريقه الكاثود راي تيوب دي ان هي بتبقى زي الكترون جان بيطلع بيم اوف الكترونز، بيمشي بقى على الصوره كلها من اولها لاخرها كده زجزاج عشان يظهر اجزاء من الصوره. لما يمشي بسرعه ما يبانش بقى ان هو بيعمل كده، فبنشوف الصوره كامله. ده كان التلفزيون القديم. التلفزيون القديم كان بيشتغل بالطريقه دي. تعالوا نشوف كده الكاثود راي تيوب دي اللي هي كانت بتعمل ريندرنج للفريم لاين باي لاين، كانت بترسم الفيديو فريم لاين باي لاين على الديسبلاي. اوكي، دي الطريقه القديمه اللي قبل ال LCD بقى والديجيتال ديسبلاي، كان انالوج ديسبلاي. الفيديو القديم من ورا كان متكون كده، السكرين بتاعته الديسبلاي بتاعها كانت بتشتغل كده. A cathode ray tube, or CRT, is a vacuum tube consisting of an electron gun and a screen. The back of the screen is lined with a layer of phosphors. شايفين اي شيب بيتكون ازاي؟ هو اصلا كل هو الريد والجرين والبلو والاضاءه بتاعته، الاضاءه بتاعته اقوى. فالحاجات دي كانت بتبقى السيجنالز الانالوج سيجنالز اللي كانت بتتعمل من الجان بتاع الكاثود راي تيوب، هو اللي بيقول كل جزء منهم هيبقى ايه، هيبقى اللايت بتاعه قد ايه واللون بتاعه ايه. فده في الاخر اللي بيجيب الشكل اللي كان بيطلع على التلفزيون. When an electron beam hits this layer, it causes fluorescence there. That is, the phosphors emit light. The intensity of the light emitted by a given point depends on the strength of the electron beam. The electron beam is الانتنسيتي بتاعت اللايت على حسب السترينث بتاع الالكترون بيم اللي جاي على السكرين. emitted by the electron gun. The electric current inside the deflection coils وهي الشاشة أصلا من ورا فوسفورس، هو ده اللي بيطلع الإضاءة. creates a magnetic field that directs the electron beams. في magnetic field، في زي مغناطيس من فوق ومن تحت بيخلوا الإلكترون بيم يتحرك فوق وتحت على حسب المagnetic field اللي حواليه، فده اللي بيخليه يعمل سكانينج كده من فوق لغاية تحت. So that they can scan the layer of phosphors covering the back of the screen line by line. The strength of the electron beams constantly changes. Thus, the strength of light emitted by pixels also changes, and an image is created. The layer of phosphors in the screen consists of pixels. In color CRT screens, each pixel consists of 3 phosphor cells. كل بيكسل فيها 3 فوسفور سيلز. هي الفوسفور ده هو اللي لما بيجي عليه الالكترون بيم بيطلع لنا الإضاءة اللي احنا شايفينها. These emit blue, red, or green light when hit by كل واحد منهم بيطلع يا إما ضوء أخضر، أحمر، أو أزرق. electron beams. Each phosphor cell is hit by a separate electron beam. يبقى كل بيكسل كام إلكترون بيم هيكون جاي عليها كل بيكسل؟ 3 يا دكتور. 3 صح، عشان هو كل واحد منفصل، يعني الأخضر منفصل والأحمر منفصل والأزرق منفصل، على حسب أنهي فيهم اللي هيبان أكتر. Which is why 3 electron guns are necessary in color CRT television sets.
The screen frequency refers to the frequency of the electron beams scanning the screen per second. The value is 50 Hz for television sets, while in computer monitors it is typically higher at 60 to 100 Hz. على حسب بقى لازم يعمل طبعا الالكترون بيم ده لازم يمشي من فوق لتحت بسرعه جدا عشان ما نحسش ان هو بيعمل لاين باي لاين، لكن دي كانت الطريقه القديمه. بعد كده الطريقه الاجدد هو طبعا ده الار جي بي اهو، ده شرح الفلات بانل ديسبلاي، حكايه ان هو يبقى فيه كل حاجه بتتقسم لسب بيكسل، كل بيكسل بريك لسب بيكسلز، كل الاحمر والازرق. بس بعد كده برضو ده كان الكومبوننتس الفوتو ريسبتورز دي طبعا اتطورت طريقتها في الفلات يعني كل فتره كانت بتتطور طبعا الطريقه اللي بتتعامل بيها. بعد كده وصلنا في الاخر لل LCD ديسبلاي بقى. ال LCD ديسبلاي A liquid crystal display, also known as an LCD, liquid crystal display, okay, is a pretty impressive piece of technology. And once you know how it works, it gets even more impressive. Okay, so let's say that we have a 1920 by 1080 pixels monitor, so that is a full HD screen. Now let's zoom in on an individual pixel on the screen. So there are about 2 million pixels on this monitor, so let's zoom in on one of those 2 million tiny pixels. Now as you can see, it just looks like a little rectangle, and inside the rectangle there are 3 smaller rectangles, and each one has a different color. There is one red rectangle, there is a green rectangle, and there is a blue rectangle. And these are what we call sub-pixels. So each pixel can be divided into 3 sub-pixels, a red one, a green one, and a blue one. Now each subpixel can have a certain value. The maximum value is 255, the minimum value is 0. Now when we turn off the green subpixel, for example, its value becomes 0. But what we can also do is turn it slightly off and make its value 100, so the brightness of the green pixel will then just go down. Now what is so nice about this is by changing the value of the individual subpixels, we can make any color out there. So by entirely turning off the green subpixel, we can get this color called magenta. So if we turn off the blue pixel, we can get the color that we all know as yellow. And انتوا عارفين طبعا حكايه الكالر ثيوري، اكيد خدتوها في introduction to multimedia اعتقد، خدتوا الكالر ثيوري وازاي الالوان بتتكون وكده، فهنا بس هيشرح حكايه البيكسل والسب بيكسل. خلاص كفايه عليكم كده النهارده. اخر حاجه بس ان هو في الفي ار ديسبلاي، الكرنت في ار هيدسيتس بتبقى محتاجين الديسبلاي يبقى قريب قوي للعين، فطبعا بيعملوا دايما ابحاث ازاي احسن طريقه ان الديسبلاي يبقى قريب قوي للعين كده، احسن طريقه ايه عشان نشوف الصوره مظبوط.